عيني عيني، تعالوا نسوي طاقية السلطان اللي صارت ترند بمصر. تعالوا نسويها أني وياكم. نص كوب حليب، نص كوب مي، ربع كوب زيت، وبيض بيضة وحدة. نخلطهم زين. نضيف 5 ملاعق من الشكر وكيس فانيلا وكيس خمرة ونخلط زين. نضيف أول كوب طحين ونخلط، ثاني كوب طحين ونخلط، وثالث كوب نبدي نعجن بيدينا لحد ما تصير عندنا عجينة طرية ولينة. نقسمها إلى قسمين. أول قسم راح نضيف له ملعقة ونص من الكاكاو وملعقتين زيت أو زبد لحد ما تصير عندنا بهذا الشكل. والقطعة الثانية راح نضيف لها ملعقتين من الزيت ونعجنها همينة، نغطيها ونخليها تختمر ويتضاعف حجمها مدة ساعة. بعدها راح نفتح العجينة على سطح مرشوش بالطحين على شكل مستطيل، ونفتح العجينة مالت الكاكاو بنفس الشكل، ونخلي عجينة الكاكاو فوق العجينة البيضاء ونرتب الأطراف. راح تقدرون تحشوها بأي نوع من الكاكاو موجود عندكم، وهو شوية مكسرات وحبيبات كاكاو. نقفل العجينة على الحشوة ونبدي نلفها للنص، والنص الثاني راح نشرحها بالسكينة على شكل أصابع أو شرايط ونلفها بهذا الشكل، ونكمل لف الفطيرة مالتنا بقالب مدهون بزبدة أو زيت، ونخلي الفطيرة ونغطيها تختمر نص ساعة لحد ما يتضاعف الحجم. والوجه راح ندهنه بصفار البيض وندخلها الفرن حامي على 180 درجة، ومن تطلع هي وحارة ندهن الوجه بالزبدة ونقلبها بماعون التقديم. كلش طيبة، أنصحكم تجربوها. علينا وعليكم بألف عافية. كانت وياكم شيف مها.